امرأة هربت من الكفار طاحت في الكفار. انت كيف المرأة تنحي لها الجلباب؟ تشكون وش من الدروة عندك نديرو؟ الناس اللي راهي تهدر، المرأة قبضتوها ما فيها والو في التليفون. الو الشرطة، رانا حكمنا امرأة هنا مشعوذة. انتوما بكم ال buzz، حبيتوا تصوروا هكذا باش تطلعوا les abonnés، ورانا حكمنا مشعوذة. بصح العيب تاعك ما تشوفوش، العيب اللي في داركم انت ما تشوفوش. انتوما لو كان الدولة طلق لكم la liberté، الشعب قاعد تصوروه، هاو جارك رمى الزبل منه. بصح لما تجي بالرسول بوصاية الرسول صلى الله عليه وسلم وكلام ربي وقال يا جاري ما ديرش هكذا، انتوما تحبوا الفضايح. انتوما على la jeunesse كاع هلكتوها، هذه دارت، فلانه دارت، الاخرى دارت، ظلوا تقطعوا في الغاشي. وانت شيكور الطريق كي دخل في sujet كيما هذا. كاينه حاجة اسمها الدولة. انا يجي لي يقول لي صورني، يا خويا ما نصوركش، عندك تليفون صور روحك وحدك. انت انسان ناس ملاح، انسان باشوش، وربي يرزقك القبول، وانا واحد من الناس وكاع نبغوك، ما كاش اللي ما يبغيكش الجزائر. بصح انت لا تدخل في سوق كيما هذا، دخل ما دخلنيش. الله يسهل عليك خويا. انا يا خويا ما نقدرش ندير صوالح كيما هذا، هاك معوق مانيش عارف نعاون خويا. المراة انا حاول حجابها، كاين عباد جاتهم normal. الا انتم ترضاو على خياتكم هذيك حاجة واحدة اخرى، الا انت راضي على اختك ومنا وجاتك normal هذيك حاجة واحدة اخرى. قبط مشعوذه، الو الشرطة، انا حكمنا مشعوذه، ارواحوا دوها، ما فيها والو. انتم تحبوا الفضايح، انتم حبيتوا تصوروها وطلقتوا les vidéos وطرطق في الجزائر وكاع منا. انتم الطفلة راهم سارقينها، ما كاينش اللي يهضر عليها. طفله سرقوها ما كاينش اللي يهضر عليها. راكم عارفين اللي مرني نهضر، كاين طفله في الجزائر راهي مخطوفه، ال sujet الراي العام، الصحافة كاع راكم ساكتين. تحبوا الدعاره وتحبوا الفسق، وانتم رخاص وانتم طحاحنه وتبقاو طحاحنه الى يوم الدين. اكبر رخص الجزائر هما التكنولوجيا والصحافة الجزائرية. ونقول لكم direct، طفله سرقوها، شو واحد هضر عليها؟ شو واحد يحوس عليها؟ قول لي شو واحد يهضر على الطفلة؟ قال لي ودي الطفلة وين راهي؟ ولا نروحوا نديروا حمله ولا نروحوا نجيبوها، يماها راح تموت. الطفلة شي عندها وهي مخطوفه؟ وما نقول لكمش اسم الطفلة parce que ما على بالكمش، ما كاينش اللي راهو سامع. انتم تحبوا الفضايح وتحبوا الفسق، وانتم زعما شغل يودي السحر. شوف عندها عامين، عندها 5 سنين ولا 6 سنين، حمله شعلت النار، وبعدين كان حرقوا السيد، وبكا حمله تاع السحر نحيتوا المراة الجلباب. انتم كل حمله ديروا dégâts، انتم كل ما تجي حاجة ديروا dégâts. ديما عم تهدر. كاين شي كلام لو كان نحب نقولو ما نحبش نقولو، ما نحبش نعمم، ما نحب. الحمد لله اللي ما جيت اخسر الهضرة. ايه ودي ما تهدر زيكو زيكو بتوما باللي وتبع فيكم بالشوارنا اللي يعرفوا، والله مستاهل.